الوزن الخامس، تفعل، تخرج، تأخر، تجول، تحمل، توفق، تقدم، تجمع. تخرجت من جامعة الهندسة سنة الماضي. كل يوم بيتأخروا الطلاب عن المدرسة بسبب عجقة السير. توفقنا اليوم بالسوق لأنه كانوا عاملين تنزيلات. الوزن السادس، تفاعل، تعامل، تقاتل، تخاصم، تنافس، تراوح، تصادم، تماثل. تعامل عمل، تراوح راح، تقاتل قتل. موظفين المطار بيتعاملوا مع المسافرين باحترام. درجة الحرارة امبارح تراوحت بين 22 و 30. شركة كوكاكولا بتنافس شركة بيبسي بالأسواق اللبنانية. الوزن السابع، انفعل، اندمج، انقتل، انهزم، انقهر، انقطع، انكسر، انكمش، انسد. انكسر كسر، انهزم هزم، انقتل قتل. انسمع انه الاستاذ بده يتركنا. انكسرت كبايتي لما كنت عم حطها على الرف. انسدت المغسلة امبارح بالليل. الوزن الثامن، افتعل، اجتمع، اختصر، انتصر، استمع، اجتهد، اشتكى، اعتذر. اشتكى الزبون من سوء معاملة الموظف لإله. كل يوم جمعة بيجتمع مدير مع الموظفين. المعازيم اعتذروا من حضور الحفلة. كل يوم سبت بيجتمعوا أهل الحي بالساحة. كل يوم سبت بيجتمعوا أهل الحي بالساحة. بكرة رح أشرب أرجيلي مع رفقاتي. بكرة رح أشرب أرجيلي مع رفقاتي. انسحبت من الغرفة لما اجاني اتصال. انسحبت من الغرفة لما اجاني اتصال. شركة الإحصاء وظفت مدير جديد. شركة الإحصاء وظفت مدير جديد. تراوحت الحرارة بفصل الصيف بين 40 و45. تراوحت الحرارة بفصل الصيف بين 40 و45. أعلن أمين عن قراره بالزواج قبل ما يسافر. أعلن أمين عن قراره بالزواج قبل ما سافر. ابن أختي رح يتخرج السنة من الثانوية. ابن أختي رح يتخرج السنة من الثانوية. لازم تعتذر منه لأنك زعلته. لازم تعتذر منه لأنك زعلته. إن شاء الله تتوفق بكرة بالمقابلة. إن شاء الله تتوفق بكرة بالمقابلة. انخفضت أسعار الأسهم امبارح. انخفضت أسعار الأسهم امبارح. جعفر بيعامل أصحابه باحترام. جعفر بيعامل أصحابه باحترام.